السلام البنات، راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بعد بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. نبداو الفيديو نتاعنا. راني طولت عليكم، مازال راني مازال مضراره بالحساسيه اللي كتلتني، على شي كرسيه مازال نبلعكم تسمعوا في لافوا. بغيت نطلع لكم غير بهذا الفيديو خفيف هنايا. شرالي واحد صوالح كانوا خاصين، المهم صوالح فريجيدير اكثر، هي الجي والياغوت وشويه صوالح مهم كانوا خاصيني. شراهم بني كنت نبلاصيهم معكم وجيت هنا نطلع لكم. هذا فشحال ما طلعتش عليكم باسكو كنت غير نريح، نعاود نشم حاجه اخرى، نعاود نتبلع، نعاود غير نريح، نعاود غير نشم. وليت غير نشم حاجه قاطعه نعاود نهضر، حتى وليت داك صانيبو امير قال لي زنت امير وكاع ما نجمهش. وليت حاجه ما نجمها، على هذيك ما قدش ندير فيديو باسكو كانت كرزيه مبلع بزاف. اليوم الحمد لله يا ربي راني صافا. دوك راني هذا الفيديو غادي ندير لكم راني في وهران، كان عندي كونترول تاع بنتي، جيت لوهران هنا. هذا الفيديو قديم، هذا قبل ما نجي لوهران. المهم هذه في داري هنا. شرالي الزيتون، شرالي كم صراحه كانوا خاصيني. كنت دايره الموجدات باش نحطها لكم، والله غير ما حطيتها لكم، ما درتش الفيديو. هذا وين كتب. المهم انا رحت لوهران، درت كونترول بنتي والحمد لله يا ربي راهي لاباس. تنديكم ان شاء الله فيديو من وهران، مازال كاع ما خلاش، فوت غير لبنتي وراني في الدار. هنا المهم غادي نبدا لكم. شوفوا الزيتون، جاب لي زيتون طافي شباب كبير كحل. جاب لهم كوكو كوبس هذاك. واه كوكو كوبس هذا مهم تقدر الحليب اللي يذوبوه الصغار. المهم هنا راحت ليان، هي صرفت معاه، ولا كي تروح تصرف تخليكم. المهم جبت هنا تاع الفريجيدير، دخلت ليها اوت الفريجيدير. جاب القرعه وجاب لهم هذاك تاع لي بواط. هنا الكوكو كوبس معمره في لابواط نتاعه. ولادي مهابين خطره ياكلوه خطره ما ياكلوش، دروك هذه ليان هبلت عليه جابها لها. ولدي كي كان صغير كان ياكلها بزاف، دروكا شويه بيحوش عليه. نخوي ديريكت في لابواط. هذه لابواط انا شريتها ملي كان عندي ولدي صغير، شريتها لهني شالتها باش ندير له فيه باسكو ولدي كان ياكلها بزاف. انا نخوي ونقولوا لك راكم دايرين مع العطله العطله تاع لي كل خطره زيدونا السيمانه اللي زادوها لنا كيراكم دايرين. ان شاء الله ربي يرفد علينا هذا الوباء ان شاء الله، ويدخلوا ان شاء الله هذه السيمانه، يدخلوا يقراو. هنا المهم تاني جاب لي البيض، غادي نبلاصي البيض. المهم راكم تشوفوا ريفي طايم واحد الصفراء كانوا خاصين البيض كيما البيض كيما قلت لكم الجي ياغوت. جاب لي مقارون، جاب لهم هذاك الكاطو ياكلوه، جاب لهم خبز هذاك الطوست تاع العين بغاته. المهم غير هاد الصوالح هكا خفاف كانوا خاصيني شراهم لي. غادي نبلاصي كاع صوالحي نستفهم وندير الفطور تاعي. باين ندير لهم غير كغاته في الكوشه. هاد لي بواط تاع البيض تاني شابين، هادو بصافيهم يرفدو غير 15 مازوج باش يعمروا لي بلا كومبلي. جايين شابين، جاي بخاتيك ما يدوكمش بلاصه في الجدار، ويستهوى البيض اصلا. جاي متقبين هكا يستهوى البيض فيهم. انا بلاصي صوالحي. هاد اليوم تاني محبسه الشربات، هي راه يشيلهم من الجنب. هذا كاطو شباب بزاف اسمه رضا، جايب الشوكولا وكاوكاو شباب بالكاكاو والكاوكاو شباب بزاف بنين بزاف. والله ما باليش عيدي لي بخي، بصح ساشي فيه ديك فيه حبات هكا صايرين مدورين، راهم يبغوا ياكلوه مع الصباح ولادي. وجاب لنا لكم العيان، هي اللي بغات ديجا راه حلت غير وسط. كان في خاطرها غير وسط حلت، درت معاها ماكسو شوكولا درتها مع هنا. جاب لي شويه مقارون شويه محمصه يبغوها الروز. وهذه هي نبلاصيهم كاع نستفهم ندير كل حاجه في بلاصتها. وجاب لي هنا الزيتون خضر مقطع نديره في هذا القوطي تاع هذا اصلا القوطي تاع الزيتون. هذا ساعتها ندير فيه الزيتون، ندخله في الفريق حتى نهار اللي بغي نطيبه ان شاء الله ونديره. انا ما نزيد فيه والو كيما راه نديره به هكا، نديره في القوطي ونبلعه ونديره في الفريجيدير. والزيتون كحل نشلاه ونديره في لابواط نورمال. هذا مكان، هذا الزيتون مقطع.
دوك الحمد لله الكرزيه راني صعبه بابور لي كنت. دوك راني ندير استيس لفت حبه لفت مدوره تحلوها في الوسط، درتها لي المهم ربي طول فيها مرة نخليها لنا، هي اللي درتها لي في العقل نفعتني. تحلوها في الوسط وطعموها بالسكر، من بعد هي اللفت وتخلوها. هذيك الحبه تاع اللفت ولات تلاقي لكم الماء، داك الماء تولوا تشربوا كيما السيرو. والله غير هي اللي نفعتني. بعد كرزيه نتحل شويه راني صعبه خير من اللي كنت. وقلت لكم وليت اي حاجه نديرها نشم بارفان ديودورو، اي حاجه غير هكا غلطه نشمها صاي نندر. ما زعما كي كرزيه طاب ندريت بزاف، وليت حساسه بزاف كاع، وليت غير قلت لكم اي حاجه ما عليها والو تضرني. كنت نطبخ كاليتوس في الدار، كنت دروك راه يضرني ما نجم نطبخه. كان نحرق هكا التشينا التشينا دروكا وقت تشينا والليم نديرهم فوق الشوف ونحرقوا دروكا مانيش نجمهم. الحمد لله يا ربي وصاي. انا المهم هنا الزيتون كان عندي، هذا الزيتون هذا الزيتون مرقد كان عندي، وجاب هذاك الزيتون مكحل غادي نشله ونديره في لابواط خطره واحده، دوك نقص من هذاك الزيتون وندير في لابواط. هذا الزيتون مرقد جبتها لي حبيبتي ربي يخليها لي، خديجه هي اللي جابت لي الزيتون الخطره اللي فات مرقد، درته في هاد لابواط. في الحق كانت كل عام تجيب لي مسكينه حقي. هاد الخطره جابتها لي الخطره اللي فاتت كي كنا انا في وهران، كي كنت في وهران وجات عندي جابت لي معاها. غادي نقسم وندير في هاد لابواط. هذا هو تقريبا الروتين تاع الليل تاع كل يوم خاصك. كل خطره مشيت نشرو، خطره نشرو فيتامين، خطره نشرو الخضره، خطره نشرو المهم كل ايام الشهريه تاعي ما نشريش كلشي خطره وحده. خطره يجي نهار يجيب لي فيتامين، نهار يجيب لي خضره، نهار يجيب لي الاخر الاخر كيما هنا تاعنا جايب لي الفرينه عمرتها في لي بواط، جاب لي الفرينه والزيت عمرتها في لي بواط ما وريتلكمش خفت الفيديو يجيني طويل بزاف. المهم هذا هو الزيتون. انا جيت نحل قوتي تاع الزيتون ما نجمش نحله كان مزير فرصي. المهم هنا حليته ودخلت في داك الزيتون اللي كان باقي لي درته معاه باش يقعد. هنا راني درت له الملح والماء وشويه خل مرقدته فيه، غادي نرد فيه اللي كان اللي كلاته من البواط. انا اللي دايره فيه ورق عرند ودايره فيه الليم الخل والملح وشويه ماء مرقدته فيه قاعد هكا مرقد. انا جبت الباقي هنا تاوعي باين ندير فيهم الاخر. هذا باقي تاع الزاج غادي ندير فيهم الروز. هادو باقي تاع الزاج تاع الدهان سموه الدهان، المهم داك الدهان والله نسيت اسمه. المهم انا نشري غير منه باقي تاع شابين كبار ويرفدوا. راه عندي واحد 6 تاع باقي هكا راني نشري الدهان. المهم نستحفظ على البوقه نتاعه. غادي ان شاء الله لي فيتامين تاعي كاع غادي نقلع هاد البلاستيك غادي نديرهم كاع في الزاج في هاد الباقي تاع الزاج باسكو دوكا عندي 6 ما يكفوني تاع لي بات. خير من دوك البلاستيك اللي كنت دايرتهم، دوك البلاستيك شويه بخاطي زعما جايين يرقدوا لكم كاع بصح غادي نديرهم كاع في هاد الباقي تاع الزاج. هادو بلاعات ماشي تاعهم، البلاعات حمرين كانوا عندي بواقيل وتيرتولي بقاو لي بلاع واحد تاعهم درتهم منهم. وهنا ندير المقارون لا شوربه، هنا جاب لي شوربه ندير المقارون ندير شوربه. هذا هو المهم، هذا هو مصروفنا. بغيت نطلع لكم هذا الفيديو، بغيت هذا فشحال ما حطيت فيديو كنت نطلع لكم هذا الفيديو. المهم ما في والو، في غير هذه فيتامين شريتها استفدت حبيت نهضر معكم ونعطيكم الوصفات تاع اللفت. قلت لكم اللفت مليحه بزاف للكحه والحساسيه، ميم الكحه تاع الحساسيه نفعتني في الحق بها.
كاش واحد عندها الكحة ولا الحساسية ولا مليحة هذه جربوها. حبة لفت قلت لكم مدورة، خووها في الوسط وعمروها سكر وخلوها تطلق في بلوها، ديروها في بواط وبلعوا عليها وخلوها تطلق لكم. تخرج علامة. انا شفت الكراطه نتاعي، قطعت البطاطا نتاعي دوار هكا مرقيقه ما غليظه. راهي بطاطا خضراء ما درت لها والو، ملحتها ودرت لها شويه حرور. وهذا كراطته بكري كنا نديروه ملي كتبنتي ملي كنا صغار نديروه. يجيبني بزاف، وحماتي الله يرحمها كتبغي كتموت عليه، كتبغي نديرها لها. جبت هذا لي بلان دي ديال صغار هادو هما اللي درت فيهم، كل واحد درت له بلان تاعه. نقطعو ديك البطاطا نملحوها ونديروها الحرور ونستفوها في البلا. بغيتو بلا هكا، بغيتو لي بلا ديال ولا بلا كبير نورمال. نعمرهم كاع في البلان تاعي. هذا الكراطه تاع الحليب والبيض تاع بكري تبالي ما كاش عائله، ما كاش ديره، ما كاش دار ما كانوش يديروه. كي كان لي غوسيت تاع لي بلا وكاع كان هذا هو البلا لذيذ. هذا كراطه بالبطاطا خضراء، تبغوها تفوروها تاني تقدروا تفوروها وديروا بيشاميل. بصح انا لا درتها خضراء وخدمت الحليب تاني كيما هكا كيما قطعتها. تقدروا تفوروها وتخدموا في بلاصه الحليب والبيض ديروا لا بيشاميل تاني تجيكم بنينه. المهم غير هكا نحكموا البيض نتاعنا. هنا نحكم الزبده، تكون عندكم زبده ولا مارغرين. ديروها من الفوق باش تذوب لكم، تعطيكم بنه شابه في البطاطا. ندير قطعوا هكا دي مورسو حطوها فوقها وخلاص. كيما راكم تشوفوا غير هكا ستفو كاع غير هكا ديروا البطاطا دهن زبده فوق البطاطا وديروا فرomاج اللي عندكم فرomاج. ميم تقدروا من بعد ديروا فرomاج غابي، تقدروا ديروا فرomاج ساندويتش كيما تبغوا الفرomاج. انا ما كاش عندي، كان عندي غير تاع بورسيون تاع الحبه هذاك المثلث درته هذا مكان هكا ولا جات بنينه وكلاوها. ولادي يبغوا هكا اللي قاعده هكا يبغوهم. هو اصلا مادامكم ديروا فيه هو بلاش ما هكا يجي شباب يجي بنين، ميم تكثروا فيه الفرماج ثاني يجيكم بنين. بصح الا كثرتوا الفرماج ما تملحوش بزاف. كيما راكم تشوفوا درت الزبده كاع من الفوق. وهنا الفرماج تاع الكاري مثلث تاع بورسيون. باغي ندير جوج حبات في البلا، كل واحد ندير جوج حبات. كنت حاسبه عندي باقي لي تاع لي ساندويش تاع ما بقاليش، درت غير هذا. درت هكا تبغوا تقطعوه تبغوا كيما تبغوا ديروا. انا خليتها هكا حبه ديرات اصلا كي غادي يطيب لكم غادي يذوب مع البطاطا، غادي يذوب لكم كي يكون حامي. كملت كاع حنا جبت كاسرونه درت فيها البيض. هنا حسبت روحي راني نفيلمي وساعه كنت بحبس ندير بوز. المهم هنا درت حبه بيض جاني حليتها في الحليب. زيد ندير 3 حبات اخرين، درت 4. درت 4 ودرت الحليب. درت نقولوا والله ما عبرت الحليب شحال. درت غير شويه ملح باسكو راني ملحه بطاطا، درت غير شويه ملح هنايا في الحليب باش يجيني بنين مع البيض. وشويه حرور تاني نعاود ندير فلفل كحل. كيما راكم تشوفوا وندرب البيض تاني مع الحليب كيما هكا نسقي من الفوق وندخلها من الفكول. سمحولي. كيما راكم تشوفوا نخلطو مليح البيض نتاعنا والحليب ونسقوه من الفوق. هذا مكان وندخلوه الفور. اللي عندها فرomاج غابي تزيد من الفوق. انا ما كاش عندي فرomاج غابي، قلتلكم فرomاج غابي ولا فرomاج ساندويتش انا ما عنديش. هذا مكان هنا نسقيهم وندخلهم يطيبوا.
المهم سكوكه قد ما تغطاكم البطاطا. وندخلها في الكوشه. قلت لكم تبغوا ديروا بلا كبير، تبغوا ديروا هكا لي بلا صغار. ندخلها في الكوشه ونخليه يطيب ساعه دخلوا فرشيطه ولا خدمي وشوفوا البطاطا تاعكم لا طابت. هذا ما كان تبان لي هذا الكلاطه ما كاش ما يعرفاش، ما كاش اللي ما دارهش، ما كاش اللي ما كلاش في صغره. سورتو مي راهم فاكونس وكاع سما ما نوضوش بكري صباح يتقهووا الروطر وكاع. نبغي ندير لهم غير حاجه خفيفه، يدير لهم غير الكراطه خفيف كلاو عجبهم الحمد لله يا ربي. شوفوا كنا يجي طايب. شوفوا الفرomاج يجي تاني يتفتت لكم الفرماجاج مع الاخر. المهم هذا هو شاهدكم في الجنه حبيباتي، ان شاء الله يعجبكم فيديو وتهلاو لي في رواحكم، ونقول لكم ينتظروني في فيديو قادم ان شاء الله، جوله في وهران فيلم جديده. المهم هذا هو، نقول لكم الصحة، شاهدكم في الجنة، ماشي صحة فطوركم، شاهدكم في الجنة. وفي آخر الكلام سلام.